هي اسمها لحمة بالصحن على الأول. الله، شو هاد، شو هاد، شو هاد؟ لا تخلف الميعاد. الله الله. رح احط فوق منهم تقريبا شي نص معلقة دبس فليفلة. okay، رح احط لهم بسم الله رشة ملح، اوبا، فلفل اسود او قلبكم وكتروا. تقريبا نحط لها تقريبا شي نص معلقة، ثلاث ارباع المعلقة. حط لها قرفة رشة كتير خفيفة براس المعلقة إذا عم تستعمل معلقة. نجيب البصل الفارمينو وراح نحطه مع اللحمات. نحرك اللحمة كتير منيح. بسم الله. شوية مي، نكبسهم شوي صغيرة هيك. هاي لحمة بالصينية قبها. يا عيني يا عيني.